السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو ديال المسفيويه. غادي نديرو نص المقادير ان شاء الله ديال هاد الغريبة هادي. عندي هنا نص ربعه ديال المارغرين، وعندي هنا كاس ونص ديال الزيت، وكاس ونص ديال السكر. كيف ما ضفت السكر مع الزبدة بقيت كنعجنهم شي شوية حتى كيتطلقوا شي شوية، غنبدا نضيف الزيت شوية بشوية. وعندي فيها جوج بيضات وجوج خمارات وقشره ديال الحامض محكوكه ولا اللي بغيتو باش تنسمو، كل واحد تينسم بالطريقة اللي بغا. وعندي هنايا نص كاس ديال الكوك والدقيق على حسب الخليط، يكون من النوع الممتاز. كنشد واحد البيضة كنحيد ليها الملح، كنديرو فواحد الزليفه، داك البيض حتى هو كنضيفو في العجينة باش ما كيخسرش معايا. كنعجنهم مزيان، كنزيد جوج خمارات حمر، ديك الصفر د البيض كندير له قهوة وكنخليه باش كندهن به. كنكورها وكنخليها مرخوفه شي شوية، كنديرها في الطاوه، كندهنها بصفر البيض والقهوة، كنزوقها بكاوكاو، كندخلها الفران وكتخرج معايا بالصحة والراحة من التحت كما العادة. غريبة دائما عاد تطلع الفوق.